الله، ماما، بنتي، اهلا. خير كبيده. لاباس عليك؟ الحمد لله بنيتي. مزيان؟ كي بقيتي؟ شويه؟ لا، شويه. وما كتعطيش الراحة لراحتك، تكسري ترتاحي، جالسة حاضيه تمسحي الغبرة وهذه على شوطه مزرعه، شنو كدير؟ يا بنيتي، رانا نفسي كتاكلني، نبغي نعاون شوية ونبغي نتحرك انا، نبقى ناعسه بنيتي، نتقعد شويه. الله يهديك يا ماما، الله يهديك. ها هي نقيتها، المهم. واه. مالكش جاية. فرحانه؟ ماشي فرحانه، عشان غادي نطير بالفرحه. باينة لك على وجهك كويتي. ايوا شفتي، الله يخليني ديما فرحانة يا امين الحبيبة ديالي، امين. ايوا وجدي لي راسك، بنتك جايين لك الخطاب. بصح؟ والله. الله اكبر، وبغيت نسولك بنيتي. ايه. على هاد الدري، عاجبك الحال بعدا ياك؟ ويلي، ماشي عجبني، فرحانه، غنطير بالفرحه. واخا بنيتي، كتعرفيه، كتسمعي لي خوار زينه، ولد الناس، خدام ما خدامش، مزوج؟ حيت الزواج بنتي ليلة تدبيرو عام، بشوية بشوية تتعرفي كلشي، الوقت صعاب بنتي. هذاك الشيء اللي كاين ماما. شوفي، هو من ناحية ديال ولد الناس هو ولد الناس وخدام وعنده location، ومن ناحية كيبغيني وما عمره ما تزوج، اول مرة غادي يتزوج بيا. ال dossier كل جايبه لي مقاد. ايوا شنو؟ هاك بنيتي، والحمد لله، والله حتى فرحت لك بزاف. الا كنتي هادشي كلشي اللي عاجبك قولي مرحبا بيه. واش غادي نقول لك ماما، ترحب بك الجنه، والهلا يخطك عليا يا ربي ويطول في عمرك. يا ربي امين بنيتي. طلبي لي الصحة باش نوقف لك ان شاء الله في عرسك ونفرح بك. انا ولدتك وعارفه شو ولدت، عارفاك مربيه ومثقفه وبنت الناس وكل شيء، ما نخافش عليك كبيتي. جايبه لي ولد الناس، مرحبا بكم يا صاحب، مرحبا. الله يخليك امي، متى صحيحتك، وغير دعي معايا بالتيسير ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله غنتزوج وغادي نحمر لك وجهك قدام الجيران وقدام العائلة كامله. انا عارفه اللي كاينه بنيتي. يا ربي سيري، الله يفرحك يا ربي، والله يسعدك تير ولد الناس وتولدي لي وليدات وتفرحوا لي يا ربي، امين يا ربي. يا ربي، آمين. تخسر ظن بنتي في حياتها وعندي. امين. انا نمشي نبدل الحوايج. سيري حبيبه. يلا. سيري، فرحتيني، الله يرضي عليك. باز العفريت، قلت السلام عليكم. فاطمة الزهراء، اش كديري؟ ايوا راه شتيني امي انت شنو كندير، اش كندير؟ كنطيب لكم ما تحنجروا. لاباس بنيتي، مالك معصبة بوحدك؟ مالك بنيتي؟ مال هذيك خيتي ما دوزتي قلت السلام؟ مالها؟ حنا عايشه مع الكرايه. شوفي شوفي، خلي عليك اختك، راه فرحانه، عاجبها الحال، راه غادا تتزوج ان شاء الله الا كملنا. كيفاش غتزوج؟ واش شي حماقيت يا ماما؟ واش كتقولي؟ بمن غتزوج بالسلام والعافيه؟ غتزوج براجل يجيب الله، كتعرفو، دري كتعرفو، تعرف علاش غيجي يخطب عندنا وتزوج، شنو فيها المشكل بنيتي؟ شوفي امي، ما غتزوج ما حتى شي حاجة حتى تزوج الكبيرة باش تزوج الصغيره، دغيا غتسبقني. ويلي بنيتي، جاب لها الله رزقها وبغيتي تعكسي ليها؟ ياك انا بغيت نعكس لها امي؟ هي هادي. وباص لك امي، ياك كنتي شحال هادي كتقول لي شوفي يا بنيتي تنجوج اختي الكبيرة ونشوف اللي غيناسبك على باش نجوج اختك الصغيره، باقي على الحل وباقي بغيتي تخدم عليا، وباقي دابا نسيتي كلشي، صافي وليتي بغيتي تكركبيها وتصيفطيني انا نخدم. يا فاطمة الزهراء، تهدني شويه، راه الارزاق ما جاب فيهم الله، هي كتب لها الله. نقول لها سيري تتزوج اختك، هذيك راه هضره بنتي، راه نقسم لك الله كيجي. جاب لي هاد الله ولد الناس راه غتاخذ، وجاب لك انت الله ولد الناس، الزواج راه مزيانه بنتي والسترة ماشي عيبه بنيتي. امي. بحال اختك. اللي كاينه راه قلتها لك، تتزوج انا باش غتزوج هي، ما تزوجش امي، بلا ما تبقاي تعصبي فيا وتبقى تبقى عاوتاني. ويلي ولادي، ولا مش طامره اختي. شوفي امي، صافي، كلمة وحده قلتها لك، سيري خلي ولا غندير بناقص وبقاو بالجوع، انا ما نطيب لكم حتى شي حاجه. الله يهديك طيبي، الله يهديك. ايوا سيري سيري. الله يهديك. سيري هضري معاها. الله يرد بك. باقي عليها الحال وغطير، الله يسر، دغيا دغيا باغا تزوج، سبحان الله العظيم. الله هي ما تحطي داتها في الماء، باقي لها عجوه، شكون لصق عليا ملي غيقبل عليها عزيز. وياد والسي بوعياد، وفرح لينا اليوم بنياتك، بنتك غيجيو فيها الخطاب يتعرفوا عليها. شكون هي ديالها؟ شكون هي؟ اميمة اللي غيجيو فيها الخطاب. والاخرى اللي غادي يبقى فيها الحال كي هي الكبيرة اختها. فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. هاكاك. قول لي، داكشي راه قسمه ونصيب، مكتاب. دريه تعرفت على دري بغى ياخذها، بغى يجي يتعرف علينا ياخذها ويجيها من الباب، مقصود نقولوا ليه لا سير تتزوج الكبيره؟ لا. ديك راه كانت هضره بكي زمان، كان يقول لك لا تنجوجوا الكبيرة عاد نجوجوا الصغيره. دابا وقت اخرى، وقت اخرى، دابا اللي كان يقضي الحمد لله، حتى هي دابا يجيب لها الله كيالها، اللي جاب الختها يجيب لها هي، بنياتي صالحات ومعقولات ومزيانات، ربي ما يخيبهمش. الله تبارك وتعالى راه يسهل عليهم كاملين يا ربي. هكاك. ان شاء الله الرحمن الرحيم. هي مقلقة فاطمة الزهراء، ما نكذبش عليك، معصبة ومقلقه، ولكن ما عندنا ما نديرو، نقولوا لاختها لا ما تزوجيش، لا لا، ديك راه هضره ولدي. ابو عياد، الله يهديك. اللي فيه الخير الله يجيب. انا بناتي باغا نفرح بهم بجوجات. والله يسهل عليهم. هادشي اللي كاين ابو عياد، الله يفرحهم ويدعي معاهم. الله يجعل ربي تبارك وتعالى يسهل عليهم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ويفرحهم بشي امين تريكه يا تكون مزيانه. ربي، امين ابو عياد، يا يا ربي ربي. يفرحوا بنياتنا يا ربي. امين. تصنت ليا، تعالى نوقفوا وقفه الصح، ان شاء الله. نديروا لها نهير نفرحوا بنيتنا. ضروري. فهمتي؟ نتعاونوا انا وياك، ديك الامانة تجيبها ياك. اييه. نوقفوا نديروا لها واحد النهار نفرحوا بها، غيدوزوا يتعرفوا ويجيو يخطبوا، ونديروا لهم نهار نديوها هي نصيفطوا، هي كنصيفطوا خوتها ثاني. ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله يعطينا على الصحة وراحة آمين. البال، ومن بعد نديروا لك واحد العمرة ولا ان شاء حجه الله. ان شاء الله، إن شاء نفرحوا انا وياك ياك. إن شاء الله. نصيفطهم نتحجوا انا وياك. ان شاء الله. هو هادشي اللي عطانا الله. ايوا الله يسهل عليهم. امين. دعي مع بنياتك، الله دعي يسهل معاهم. عليهم، الله يرضي عليهم، راه كنرضي عليهم الليل والنهار. يا ربي امين. وقت ما نصلي يا كنقول يا ربي يا ربي امين. تسهل عليهم ويجيب لهم يا الله شي ولد الناس يكون صالح حتى هو. يا الا اللي عندها ما شاء الله تكاشط هماويين، حاجة تنسيك في الاخرى. وميمه جابك الله يا اختي، والله بحال درهم ديال الحلال. واش تعطيني رايك؟ عرفتي دخلت عند النقافه بن جلون، كيحمقوني يا اختي التكاشط عندها، وكنت امنيتي فاش نبغي نتزوج غنلبس من عندها، وهي تحققت لي الامنية. اجي شوفي معايا هاد la robe وشوفي معايا هاد التكشيطه هادي. اميمة حي عليا هادشي، واش تي حماقيتي يا اميمة؟ انت راك باقا صغيرة، باقا الحياة قدامك، باقا ديري شحال من حاجة، علاش باغا تمشي تدفني راسك في الزواج؟ علاش؟ ويلي انت مالكي؟ واش هبيله ولا مالكي؟ انا كنتشاور معاك، انت كتقولي اش باغا ديري بشي زواج. اختي مالي شكيت عليك، انا راه باغا نتزوج. دابا انت وصلتي لداك الشيء وهذا له صافي، دغيا دغيا وجمعي راسك. اميمة انا غنبغي لك على الخير، انا انت اختي الصغيرة، انا باغاك مازال نشوفك دايرة مستقبلك، دايرة طوموبيلتك، دايرة دارك، ماشي دغيا دغيا صافي عبال لك واحد صافي لا راه كيبغيني وكنبغيه، الحب راه كيسالي. انا شنو نقول واختي لك؟ حتى هو راه غيدير لي داري وغيدير لي طوموبيلتي وغادي يتهلا فيا. شوفي غير العرس اللي غادي يدير ليا كيفاش داير وشحال غادي يتقال، وتعرفتي غير نقفه بن جلون شحال باش كتخرج ولا ما عارفاش. اميمة فيقي من القلبه، راه واخا يدير لك هداك الشيء كامل ماشي بحال درتيه لراسك، ديما يبقى يمني عليك. ياك اللهم اختي أحسن، انا ديري شي غنتزوج حاجة باش لراسك. انت وقيلا هبيله، انا غنتزوج باش ندير هداك الشيء لراسي، راه خصو يديروا ليا هو ويكبر بيا هو، وحتى ال traiteur يجيب لي احسن traiteur في كيربا، traiteur سمرة. ايوا واش بان لك في هادشي؟ واسمعي الهبيله، هادشي كله قلت لك راه غادي يسالي صافي. 7 ايام ديال المشماش غتمشي وتسالي، تبقاي جالسة دايرة واحد القفل على راسك وجالسه كتسناي فيه تا يجيب لك المونه ديال الشهر، وانتي نوضي تقعدي وشدي شي حاجة اللي تنفعك. اما داكشي راه ما عندك ما ديري به، انا ما توريني لا تكاشط واش ولا دابا جوج. انت نوريك، دابا انت اللي كتهضري من الصباح وعطيني الهضرة، انت كرهتي تزوجي، كرهتي يجي فيك شي واحد، كتمني غير فوقاش يجي شي واحد يدق علينا الباب باش يخطبك. ونوضي خليني، راك اختي كبيرة كنبغي نحترمك، كنبغيش نبقى نجرحك. ياك خليني في دابا وليتي كديري ليا بحال هاد الهضرة ماشي حشومه عليك صافي، حيت انت لقيتي راجل زعما وليتي كتشفاي فيا، واخا ماشي مشكل. سيري والله بكي، لا بقات. سيري بكي، ما عرفتك واش اختي ولا عدوتي، الله يستر. صراحة منير عجبني عند هذاك الشيء هماوي، كل حاجة متوله على حقها وطريقها. لا فعلا عندها داكشي زوين تبارك الله. ايوا الله يسر الامور. ايوا شنو كنلعبوا؟ رمضان براده واجرك على الله. شوف يا لاله، انا ما كنعرف حتى واحد، انا اللي كنعرف نخلص رزقي والله يعاون الله يعاون. واخا بيني وبينك اميمة، انا كيجيني هادشي شوية زايد على الحد ديالو، كيجيني هادشي ضايع، ما بغيتش نخسر لك خاطرك وما كنعز فيك حتى حاجة ولكن هادشي ديال العرس وهادي كيجيني هرس ماشي عرس. اش غادي نقول لك، راه الانسان كيفرح مرة واحدة في حياته، تيقول لك ليلة العمر، راه خصنا نتمتعوا فيها ونفرحوا براسنا بها. لا شوفي هذاك غلط، نتمتع انا كل نهار، علاش نتمتع نهار واحد؟ كل نهار نتمتع وكل نهار نكون بخير وكل نهار ن profiter ونكون مزيان. غير زعما هذيك الليلة كتبقى ليلة مميزة. ايوا لاله مرحبا. المهم وهذاك الشيء اللي بقى ليا غنجي انا وصاحبتي فاطمة الزهراء باش تاخذ لي العبار ديالي على la robe وداك الشيء اللي باقي. شوفي انا قلت لك ما نقدرش نخسر لك، واللي بغيتيها غادي نديروها، ومرحبا على راسي وعيني، ما كاينش ايوا واش مشكل. غادي نقول لك، الهلا يخطيك عليا ولا يخليك ليا يا ربي، وفوقاش ان شاء الله نتجمعوا في دار وحده. ان شاء الله في القريب، ما بقاش بزاف. حنا دابا علاش كنديروا هذا الشيء هذا؟ هذاك الشيء اللي كاين ان شاء الله يا ربي. هو بغيت نسولك واحد السؤال. ايه. واش محرشه عليا ديك فاطمة الزهراء صاحبتك؟ علاش مالها؟ ولات غا حاضيه معايا، تسمع تليفوني صونا تقول لي شكون، تشوفني خارج فين غادي، وانا ما بقيت فاهم والو معاها. ايوا شنو، راه صاحبتي راه كتخاف عليا. اذا وليتي انت وياها محارشين. لا لا، غير هي باغا لنا الخير وصافي عليها، وهي اصلا راك عارفه انت عزيز عليها ومداسره عليك. لا لا، هي الله يعمرها دار وظريفه، غير هي مؤخرا عرفتي ولات التليفون الا صونا كتبغي تنقز تصوطا تشوف شكون اللي كيصوني فيه. ايوا راه هذيك هي الصحبة ولا الا فاله معوله عليها وعارفه على من معوله. ياك لالا، واخا ماشي مشكل، احنا صابرين معاها وصابرين معاك حتى انت. ايوا ان شاء الله. اش غادي نقول لك، انت منير عارفني انا كنبغيك وانت كتبغيني، وبصراحة باقا ما متيقاش انك جيتي لدارنا وخطبتيني وغنتجمعوا في دار وحده. شي مرة كيبقى يسحب لي راسي غير كنحلم وصافي والله. لا لا لا، تيقي، وراه دوزنا الخطوبة وراه ما بقى لنا والو، بقات لنا غير العرس وغادي نشدك وغادي نديك ونسد عليك بالسناسل والقفوله. ايوا ان شاء الله نتمناو خير يا ربي. ايوا يلاه اسيدي نمشي. يلا لالا. تبارك الله عليا، غير نهار الخطوبة وشو السر اللي طاع عليا، الله يحفظني وصافي. الله يحفظك وصافي. غطيري يا ربي السلامة. انا بغيت نعرف علاش دايرة هادشي كامل، غادا مكالة les accessoires وحالتك حاله بحال تقولي غادا غدا رايحة عروس. مالكي حسدتيني؟ ايوا لا حسدتيني ديري بحالي، ربي اللي عطاني وباغا نفرح بنهار الخطوبة ديالي. اما العرس لهلا يوريك شنو موجده، ما بقيت عارفاك واش اختي ولا عدوتي. عوض توقفي معايا وتكوني في جنبي حسداني، الله يستر. ايوا اختي كنشوفك خفو دفو باغا طيري يا اختي، غير بشوية عليك، باغا سيدي يلاه مالكي غادا ولا صافي وقلا ما غتكاتبي من غدا. سبحان الله العظيم. كي جاتك؟ تقلي شوية تقلي شوية، ما جيتيني والو عادية بويسلا ما طلعتي من حتى حاجة. ايوا اختي شوفي السر اللي طيح عليا الله، وهادشي غير نهار الخطوبة، اما نهار العرس ويلي ويلي ما نقولش لك. ضربها مشيت صغريته وحصني اختك ودعي معايا. كي اختي على تسمت انت ما تعرفي ربي شنو يدير لك وباش يرزقك. ندعي معاك؟ ايوا راه امك تدعي معاك، كاع ما نقصرك انا في الدعاوي. اش بغيت؟ لاش بغيت ندعي؟ لاش بغيت ندعي؟ ندعي لك واخا حيت باغا طاير وباغا تزوجي، اما ندعي معاك ما كايناش. دابا فيها شي عيب الا اختك صغر منك تزوجات قبل منك؟ زهري جابوا لي سيدي ربي حتى البنات يدي، واش نضيعو؟ نبقى نتسناك انا تا تزوجي ولا ما تزوجتيش اختي انت بقات انا بايره. لا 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 ماشي مشكل، سير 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 راه كيتسناو فيك، سير. ايوا قولي شي صلاة وسلام وانا غادية. صلاة سلام على رسول الله. حياني كله زهره. مرحبا بك وليدي. لهلا يخطيك اخالتي جميلة، بارك الله فيك. حسب الدار دارك، حسبنا انا ميمتك، حسبنا عائلتك، مادام دخلتي لهاد الدار وهاد الزاوية حسب كلنا حنا عائلة. لهلا يخطيكم عليا والله يجيبنا في الصواب ان شاء الله باذن الله. يا آمين. ربي. ودارك ولدنا وصبحتي ولدنا دابا. بارك الله فيك عمي ابو عياد، عارف اللي كاين والله. بارك الله فيك. اميمة راه غادي نديرها في عينيا، غير تهناو عليها. الله يخطيك وليدي. اللي نوصيك هو تهلا. لا كون هاني كون هاني، الله يودي عمي ابو عياد كون هاني. شحال من واحد جا والله ما بغينا نعطيو حتى شي واحد من شفناك انت، عرفناك ولد الناس وهذا سميتو. بارك الله فيك. درنا بارك الله الله فيك. يسخر ويجعل البركة. لهلا يخطيك عمي ابو عياد. وشوف والله سيدي لا بنتكم راها في عينيا ونحطها فوق راسي وان شاء الله نعاملها بما يرضي الله. بارك الله فيك. الله يحفظك. تترك ولد الناس والله القسم اللي مني شتك قلت لها بنيتي هذا تزوجي به، بغى لي قلبي وخاطري، باين عليه درويش ولد الناس، والله يجيبنا في الصواب ولدي. وميات الف مرحبا بك، وحسبنا عائلتك كما قلت لك قبيلة، وحسبني انا ميمتك واللي ضراتك قولها لي انا. امين يا رب. وميمه راه حسبها اختك ومرتك وحبيبتك وكل شيء، راه الله يعمر ليها لهلا الدار بنتي. يخطيكم. داكشي اللي بغيت وليدي نسمع، الله يكمل عليكم، الله يفرحكم، الله يجيبكم في الصواب. بارك الله فيك خالتي جميلة. غير هو الله يخليك خالتي جميلة، في هذا الشهر ان شاء الله يعني كاقصى تقدير هذا الشهر هذا خصنا نكونوا قدينا امورنا وقدينا الوريقات. والله يكمل عليكم بالخير. امين يا رب العالمين. يا اخي وفتحه. مرحبا. اختي وانت كتشوفي كله زهر، تشوفي السيد على مزويناتو، قال لك عنده location لاباس عليه وياه. ايوا اختي كله زهره. ايوا بحال انا شوفي كبرت وبقيت طايره هنايا. ايوا واش غندير اختي؟ ما عندي ما ندير، باقي ما كتبش، هي اللي صغيرة طايره ما عرفت من فين لقاتو. ويا اختي حسكتي راني فقوس وربي اللي عالم بيا. وان شاء الله اختي دابا ندوز عندك، غندوز. ايوا صافي ان شاء الله يكون خير. ياك لاباس اش بغيتيني؟ واخا لالا صافي غدا ندوز عندك ان شاء الله. يلا سيري سيري اختي بسلامه، سيري قلبي غيتفرقع بوحدو والله. يلا سيري bye bye. السلامة. ايوا شوفي الزهر اللي عندها يا اختي، هي طيرات لك الراجل. انت يا بنيتي يا اميمة، والله الا بقات فيك كتسحابيني حكانه غندوزها لك، وانت يا بنتي غتسقى وترقي، تبقاي بشوية كتموتي بشوية بشوية حتى ما يبقاش عندك الحس. انا لالا دايرة لك الدجاج مطحون، ولا ما قالش فيك هاد الكاس نبقى كل نهار نعطيك كاس ورا كاس حتى ما تبقايش على وجه الارض. اميمة وراني عيطت لك زعما. نعم كنصايب شي حاجة عندي. وهاك اختي جبت لك غير كاس ديال الماء. بقيت فيك بنت مشغولة مع التحضيرات ديال العرس وبقيتي ما تجيبي ليا كاس ديال الماء. ايوا باز لك اختي، شو انا دابا يا حيت عارفك ما بقى لك قد ما فات معانا وتخوى علينا الدار، وكنت انا ديما مناكره انا وياك وديما مصادعين، قلت صافي الحن قلبي شوية ونجيب لاختي كاس الماء. اختي راك الصغيرة محتاجه والكبيرة. ليه والله يا اختي، لا انت حال وعقل ما عرفت منين نشدك. ويلي اختي علاش ما تشديني؟ انت راك عارفاني انا اختك وقلبي بيض، غادي تشربيه كامل انت مالكي؟ مازال في واحد المذاق ما في شكل. لا ما فيه حتى مذاق، شدي رجلك اختي من الروبيني. ويلي اختي شربي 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 يا مصطيتي مالك بغا سبحان الله. شوفي دابا مني جبت لها كاس الماء ولات تفقنين عليه. صافي شكرا، خلي دابا نسالي ونكمل. ايوا شنو لك اختي، فين وصلتي؟ غادا مزيان في التحضيرات ديالك؟ نديرو دابا نصحولي في الطابله وبسطيله وما عرفت شنو اخر. والله الا dessert وداكشي راه ضروري. ضروري اختي. شوفي ما تضربيش حسبه، كلشي غيدوز بخير وعلى خير، غير بشوية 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 داكشي يكون ناضي. هذاك الشيء اللي كاين والله الا تلفت، ولكن يكون خير. انا نشوف. ايوا اختي غير شوفي كملي كملي على العمل ديالك. واخا اختي شكرا، الله يهديها جاي، الله يسهل عليها بشي ولد الناس يا ربي. ايوا يا بنيتي يا اميمة، انت شربتي الكويس وبديتي دابا غتبقاي غاده وتعافي وتموتي نهار على نهار، ولا تمشي تتزوجي ويبقاو يضحكوا عليا العائلة، بقاو يقول لك هاي بقات بايره، هاي ما تزوجتش، هاي هادي. يلا انت اللي قلبتي عليها ماشي انا اللي قلبت عليها. الله يا بنيتي الله، الله يا كبيتي الله، السخانه تاكل فيك وتبدلتي وليتي حالتك، خليتي كبيتي تقرب عرسك وبغينا نفرحوا بك، عاد طحتي ليا الكبيده. الله يا ربي الله، فين كانت لنا هذه مخبيه؟ يا ربي تشافي لي بنيتي يا ربي، يا ربي يا ربي تشوف من حال بنتي يا ربي، مسكينه يا ربي برزت وفرحت وبغات تكمل فرحتها يا ربي. انا مزوقك شوف لي بنياتي وحن على بنيتي، بغيتي شوية بعدا بنيتي. مصارنا يا ميمتي مصارنا. الله يا بنيتي الله، الله يا كبيتي الله، تعالي نديك لشي طبيب ونجربك حبيبتي. مصارنا كيتقطعوا عليا. هذا تموتي لي بنتي مفقزه وتقتليني، تبغيت نفرح بك كبيتي. يا بنيتي الله يشافيك لي يا بنيتي، الله يا ربي الله، حمدتك وشكرتك حمدتك وشكرتك. ما حميمتي صارني كيتقطعوا عليا امي. ما تقوليش لي ما نبغيش نسمع بنتي وانا مريضه وغنزيد مرض على مرض. الله يشافيك بنيتي. شوفي راه غتولي لاباس والله بنيتي، غتولي لاباس، غتفرحي بنيتي وغتنشطي في عرسك وغنفرح بك بنيتي والله. إن شاء تغتولي الله. لاباس بنيتي ان شاء الله ميمتي ان شاء الله. الله يخليك ليا بنيتي، الله يشافيك ليا بنيتي. امين امين يا رب. يا رب. با تتفرج مع راسك. واش غندير بنتي؟ قول لي واش خاصك شي حاجة نصاوبها لك؟ ما خاصني والو بنتي، غتشوفي اختك الا خاصها شي حاجة طيبها ليها. اختي وابا ديك راه بالعاني كدير بحال هكاك باش ما تنوضش الشقة. ما كدير والو بن علي، وراه مريضه حاسه براسها مريضه مسكينه، راه ديما كدير كطيح مريضه. ديما كطيح مريضه. وابا انا راه ما عجيش عليه بنادم يبقى يدير بحال هكاك. دابا راه عرفات راسها تمشي لدارها، راه خاصها تنوض تعلم تشقى وتنوض تعجن وتنوض تصبن وتنوض دير شحال من حاجة تستافد منها، ماشي شاده ليا الركنه تمايا وكتسنى في الموت تجيع. وراه ديما كتشقى مسكينه، غير منين حست مع راسها عيانه دابا راه كتشوفي اختي، راه اختك كيما كان الحال راه اختك. علاش قاها الزين دير الكراطه والجفاف وتبرك جفاف من بعيد، هذاك هو الجفاف. ابا راه حتى نتوما اللي دسرتوها لا حتى لامي، لا اختك الصغيرة مسكينه خصك هادي، هاي دابا تزوجت قول لي ينفعها. تمشي لدارها وغادي تقوم بدارها، ما تخميش ليها. هي حيت ملي كيمشيو لديورهم سبحان الله العظيم كيتقفضوا يوليو يشقاو ويغسلوا المواعن ويجمعوا كلشي، اما هنايا تقد علينا التهبله. وغادعي معاها، دعي معاها بنتي، راه اختك كيما كان الحال راه اختك هذيك. اسكت ما غاديش اسكت تشوف. والله. اسكت. راكي عزيزه عليها غاي. دابا انت كيجيب لك الله راه ما كتحملكش ولا هادي ولا سميتو، راه اختك هذيك راه ديما كتفكرك الله. كتفكرني صافي. با بغيتي دابا حتى شي حاجة نوجدها لك، بغات هي شي حاجة انا ما غنوجد لها حتى شي حاجة. كون الله هاني. يرضي عليك، الله يرضي عليك. سير با، ما تبقاش تقول لي ديك الهضرة، ما الله نوجد يرضي لها عليك. والو. شكون؟ السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرة؟ بخير خالتي جميل؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله، الحمد لله وليدي. قولي لي. نعم وليدي. شنو اميمة مالها؟ ماما مريضه وليدي. مالها؟ شنو عندها؟ ياك لاباس؟ ما عرفتش بها وليدي، واقفة حتى طاحت، ما عرفت بها والو. ديتها للطبيب كنجري، قال لي ما عندها والو، وطيحت تحسك تغوت بالوجع مصار، ما عرفت بنت. وياك ما كلات شي حاجة؟ ياك ما شي حاجة مسمومة؟ ما عرفت كون كلات حيت دهورات هذوك كدهور بنيتي، ما عرفتش بها مسكين. واش غنقول لك، قدر الله ما شاء فعل، الله يجيب لها الشفاء. امين وليدي. الله يجيب لها آمين. الشفاء. صحيح. دابا باقي ما شافتش طبيب؟ لا، شفنا الطبيب في الاول. وشنو كيقول الطبيب؟ هي ما عندها والو، ما عندها حتى حاجة. ما عرفتش ولدي، راه والله ما عرفت، داخت بميمتك والله وليدي. واش غادي نقول لك، اميمة ما كتسمعش، عيني عرفتي اش غنقول لك، راسها قاصح، عرفتي راه عيني الناس راه مشكلة، وهي كتظل في دوك les stories وفي داكشي ديال سميتو، وداكشي زعما راه خايب، لان عين البشر راه خايبة. حياني الناس ينعسوا بها، تحسك مصابه، تحسك وتغوت ما عرفتش بها بنتي. فين هي دابا؟ ها هي ولدي، دخل شوف. واخا نشوف. مرحبا ولدي، مرحبا مرحبا كبيتي. السلام عليكم اميمة. لاباس؟ الحمد لله، كي بقيتي؟ ها خليك، ها خليك، ها خليك ارتاحي. ماشي. ها خليك، كي بقيتي؟ شويه. شوية؟ الحمد لله. والحمد لله. دابا شنو قال لك الطبيبة اميمة؟ شنو هادشي؟ شنو غنديرو في هادشي؟ الطبيب قال لي ما عندك حتى شي حاجة. ما يمكنش، وهادشي اللي كتحسي به مناش؟ ما عرفتش شنو هادشي، مصارني كيتقطعوا عليا، ما عرفتش شنو. واخا، واش شتي غير طبيب واحد؟ جوج والو. ونفس الشيء كيقولوا؟ اه. انا لا، نشوفوا الثالث والرابع والخامس والعاشر، المهم تكوني مزيان. ان شاء الله، الله يدلي فيها الخير ان شاء الله يا ربي. امين يا رب العالمين. دابا شنو دابا اميمة، باش كتحسي؟ غير الوجع، مصارني كيتقطعوا عليا، عييت مليت، مولفه كنوض وكنخرج ما كنقدرش هكا نبقى جالسة في الدار ومتكيه في بلاصتي، ما كندير حتى شي حاجة. دابا شوفي، عطي الراحة لراسك، ارتاحي هي الاولى، ولا خصاتك شي حاجة انا معاك، انا موجود. ان شاء الله، الله يخلف عليك، شكرا. ما بيناتناش هادشي. دابا قولي لي شي حاجة تبغيها نجيبها لك. لا، ما بغيت والو، غير منين جيتي عندي، شكرا. وهي بالعكس اميمة، هذا راه واجب، هذا راه الواجب اللي خصني كنديرو معاك، راني غير كنت déplacement، داكشي علاش، وحتى انت ما قلتي لي والو. ما بغيتش نبرزطك معايا وصافي عليا. ها ما فيها بس، الله يدير لك اللي فيها الخير. دابا شنو، غدا ان شاء الله نمشيو نشوفوا شي طبيب اخر؟ لا، بلا ما تعذب راسك، غير شوف خدمتك وداك الشيء ويدير الله اللي فيها الخير. شوفي، نساعدك خدمتي، نشوفوا شي طبيب ان شاء الله باذن الله. لا، راه هضرت معاك، غير شوف الخدمة ديالك هي الاولى، وانا راه معايا والديا، ويكون خير ان شاء الله. والله يدير اللي فيها الخير. عندك شي دواء ياك؟ اه، عندي. ياك ما تبغي نجيب لك شي حاجة؟ لا لا، شكرا، بغيت والو. يلا، خليت لك الراحة. شكرا لك. الله يعاون. يا الله يعاون. سلام. مسكين ولد الناس، ولكن كاع الا بقيت هكا راه ما بقاش نعذبه معايا. وليدي. كي دايرة خالتي جميل؟ وحنا الحمد لله، بالك داك كويسات الله. لا لا والله لا يخطيك، اش غادي نقول لك، هادشي اللي شفت ما عجبنيش خالتي جميل. والله يجيب لها الشفاء، دعي معاها عطلة الشفاء الله. يا ربي امين يا ربي، يسر ليها ويجيب لها الشفاء. امين وليدي. اش غادي نقول لك خالتي جميل، قلت لها نشوفوا شي طبيب اخر وراه ما بغاتش، قالت لي راه شفنا جوج ديال الاطباء، قلت لي لا صافي، راه معايا عائلتي ومعايا دارنا. دابا خالتي جميلة تقدر هي تكون النفسية ديالتها ماشي هي هذيك، بحال ما راضياش بيا ولا ما عرف، ولكن خالتي جميلة راني بغيت لها غير الخير، بغيتها غير تكون مزيان، وحاولي تقنعيها نشوفوا شي وقيته نديوها لشي طبيب. شوف وليدي، بالعكس ماشي ما راضياش بك، راه راضية بك. نعم، راه غزي ببالها، راه مرضت مسكينه، كان عرسها الله قريب هاد الايام غدير العرس، كون في بلاصتها وبقى فيها الحال وتدهورت وطاحت طيحه خايبة، ما كتنعس لا ليل لا نهار. سير ولدي، راه ضروري غادي تقول هاد الهضرة، بحال غتجي الله بحال ما قدامك ما باغاش تبين المرض، ما عرفتيش كاين ولدي راه. شوفي يا خالتي، المرض ديال الله سبحانه وتعالى. نعم بالله، نعم بالله. حتى واحد ما كيعطي شي حاجة في هذا الشيء. نعم. دابا اللي كاين خالتي هو انه انا راه بغيت امي ما غير تكون مزيان. الا خصاتكم شي حاجة الفلوس انا موجود. اللي خطيك. الا خصكم تديوها لشي بلاصة، تشوفوا شي حاجه، تشريو شي دواء، اللي كان انا موجود. بغيتها غير تولي مزيان، هادشي اللي كاين. هذا هو المظنون فيك ولدي. والله يدير ليها اللي فيها الخير، الله يدير ليها اللي فيها الخير. ولدي معايا شوية ومرة مرة دوز. لا لا خطيك، لا ضروري غنعاود ندوز باش نشوفها، ضروري. بابك ولدي. ضروري. الله يعاونك اخالتي، خليت لك الخير. دعي معاه بالشفاء ولدي. نتبعك نحل الباب. لا لا. يا سير ولدي، الله يرضي عليك، الله يرحم لك الوالدين. يا ربي يا ربي، ربي الكريم شافي ليا كبيتي وبنتي يا ربي، فرحها ليا يا ربي، خليها حتى هي دير نهيره وتفرح بحالها بحال البنات كراناتها يا ربي. مشي نشوف. اسمحي لي نسولك. السلام عليكم. معايا كي داير؟ كلشي بخير؟ مزيان؟ الحمد الله لله. يطول لي في عمرك. كي داير انت؟ مزيان؟ الحمد لله، كلشي بخير. الحمد لله. اسمحي لي لو وقفتك. لا ماشي مشكل، انت هو اللي ساكن في القنت ديال الدرب؟ ها هو انا. سميتك حافظ هو ياك؟ انا عبد الحفيظ. اسمحي لي مشرفين. اختي، شرف لي اني وقفتك. انت الا كان ممكن نخلي لك نمره التليفون ديالي باش انا ناوي معك المعقول، بغيت نجي لداركم. والله الا زربه خايبة هادي، كيفاش موقفني وكتقول لي تعطيني نمره التليفون؟ انا باغي المعقول، اللي بغى المعقول كيجي للدار ماشي في الزنقة. اختي راه غنجي لداركم. ها شنو كيفاش انا غنجي للدار ما غاديش نعلمك، خصني نعيط لك باش نجي لداركم. شوف هاد الهضرة قديمة وكاع الرجال تيقولوها. انا خويا اسمح لي ما نقدر نعطيك لا نمره التليفون لا اسمحي لي شي اختي، حاجة. انا ماشي من هذوك النوع، الله يخلي لك والديك، انا ماشي من هذوك النوع. ايوا واش غنقول لك؟ غنخلي انت لك النمرة ديالي، وفي ديك الساعة ملي غتصلي بيا، في ديك الساعة نتواصلوا انا وياك، تقولي غدا جي لدارنا غادي نجي لدارك. المهم انا ما غاديش نعطيك نمره التليفون ديالي، ولكن الا بغيتي شي حاجة مرحبا بك باب دارنا. انت راه كتعرفيني، انا راه غير بنت ما كاين الدرب حتى مشكل. وما عنديش مع المشاكل وما عنديش مع صافي، الصداع. ما كاين حتى مشكل، قول لي فوقاش نجي غادي نجي. جيت من غدا، مرحبا. من غدا. بك. صافي واخا. شكرا، سمحي لي لو وقفت. ان شاء الله ماشي سمحي لي مشكل. بزاف. الله شكرا. يعاونك. وزوينه هادي، الدري موقفني باش يقول لي حقه انا باغي المعقول، وقديم هادي قدام سندي. ها كاع هادشي زهر عندك فاطمة نصارى، حنا حقا غادي نتلقى لك واحد ودربكم شحال عام ويشوفك دار راسو بحال زعما ما كيعرفنيش. السلام اختي. حياني عليكم والله اعلم. قال لك نتبع الكذاب حتى لباب الدار ونشوفوا حنا هادشي فين غيوصل. واخا دابا حنا خدينا ال pause ديالنا ياك باش نهضر انا وياك منير على خاطر خطر. لا لا، مرحبا، على الراس والعين، حتى من مور ال pause ونهضروا كاع، ما كاين مشكل. دابا حنا ما عندناش الوقت ديال الضحكة منير ولا نقولوا شي هضره. دابا اميمة كانت صحة سلام بخير وعلى خير، كيفاش دارت وصلت لديك الحالة؟ ما تفكرينيش في اميمه. اميمة انا ما فاهم فيها والو، انا ما فاهم حتى حاجه. السيدة كانت بخير، كانت هي هذيك، ما عندها حتى مشكل، ما عندها حتى حاجه. بين عشية وضحاها لقيت السيدة ولات شاده الفراش، والاطباء كلهم كيقول لك السيدي ما عندها والو، ما عندها فيها وجع، ضرها كرشها، ما عندها لا تسمم لا حتى حاجة. واخا شنو نديرو؟ نبقاو نتفرجوا فيها حنا كتموت كتسيس راسها؟ ما يمكنش، ما يمكنش شي حاجه، راه ما كاينش شي دخان بلا عافية وما كايناش عافية بلا l'essence، راه خصنا نعرفوا شنو واقع. عييت ما نعرف، عييت ما نقلب، سولتها، بغيت نعرف منها، بغيت نديها ل des professeurs اللي هما كبار، ما بغاتش. منير كون كنتي عارفه الحالة ديالها راه غتقولها، راه هي غتبغي تعتق روحها بروحها. واش حنا نبقاو جالسين كنتفرجوا؟ حنا كنتفرجوا في شي فيلم هندي؟ راه خصنا نديروا شي حل. شوفي اختي، نقول لك واحد الحاجه، انا ما عرفتش مالها وما عرفتش شنو بغات وما عرفتش. كنهضر معاها كتقول لي انا عندي عائلتي، انا عندي، زعما بحال ما راضياش بيا. شوفي نقول لك واحد الحاجه، كانت شي حاجة الماديات انا موجود، كانت شي حاجة ديال نديرها معاها انا موجود، ولكن باش نمشي نفرض عليها انها تنوض وتمشي معايا راه ما يمكنش. كيفاش ما راضيش؟ الهضرة ديال ما راضياش بيا؟ ما واش هي بغات. تقاتلات وضاربات وما عرفت شنو دايرين، خطبه كي دايرة بالبرزه واي بنت كتحلم دير داك الشيء، وكتقول لي ما راضياش؟ ما عرفتش، امي ما تقلبات. خصك تمشي عندها، سيري عندها باش تفهمي، سيري عندها باش تفهمي هضرتي. انا غنمشي عندها صاحبتي، انا كنعرفها وكنفهمها من عينيها شي، انا غنشوف لها في عينيها غنفهم اشنو عندها، ولكن انت خصك تفهم اكثر من اللي نفهمها انا، انت اقرب واحد ليها. واخا لا على راسي وعيني، غير سيري انت ولا فهمتي شي حاجة فهميني معاك. منير ما تبقاش تهضر بالماديات، الماديات راه كيتقاداو، راه المشاعر اللي ما تيتسالاوش. فعلا، انا ما كنقولش لك باللي انت غلطه، بالعكس، ولكن راه اميمة ما خلاتش ليا فين نزيد. تقدري تمشي عند امها وتسوليها، راه كانت حاضره. واخا ما عرفتش شنو غندير. عندها شي صحابات من غيري انا؟ ما نظنش، لا. انا ما حضرتش الخطبه، ما سهلش عليا الله باش نحضر. ما كان حتى كاينه واحد شي حاجة آخر. ماشي هي؟ كاينه اختها هي اللي كاينه، واش اختها غدير ليها شي حاجه؟ اختها ماشي هو. حنا ما كنقولوش غنديروا، حنا بغينا نعرفوا غنشخصوا الحالة ديالها كيف. ما فهمتش، ما فهمتش. واخا انا غادي نمشي عندها باش ما كان نعرف شنو كاين وغنعيط لها كان شي حاجة urgent. انا موجود، انا موجود في اي وقت فاطمة الزهراء. سير منير، انا وقرا ما غاديش نكمل، غنمشي عندها نيشان. شوفي انا غادي نغطي عليك، تهنى. الله يحفظك ليا، يلا بسلامه. يلا يا ربي دير لنا شي تاويل ديال الخير يا رب. امي صاحبتي، انا ما قدرتش نشوفك في هذا الحال، شوفي كيفاش كتساسي. راه انا براسي ما عرفتش مالي. راكي شتي كلشي وعارفه كلشي. كنت صحة سلام حتى طحت على وقفتي. شنو عندي ولا شنو كاين راه ربي بوحديتو اللي كيعلم. وربي اللي كيعلم. هما قال لك الاطباء ما عندك والو، كلشي كيقول لك ما عندك حتى شي حاجة، ومنين جاك هادشي الله اعلم. الله اعلم. مشيتي كليتي فشي بلاصة؟ انت عارفه انا كناكل في الزنقة. عطاك شي حد شي حاجة وكليتيها بلا ما شي حد براني؟ حتى شي واحد ما عطاني شي حاجة، ما خديت من حتى شي واحد شي حاجة. انا فرحانة وكنوجد العرس ديالي. ما عرفت اختي شنو هادشي، ما عرفت مصارني كيتقطعوا عليا وصافي. لا حول ولا قوة الا بالله. والله صاحبتي انت كتقطعي وانا كنتقطع ال double ديالك، راه ربي اللي عالم والله. راه انت اللي عندي، راه انت صاحبتي الوحيدة اللي عندي. انا عارفه هادشي اختي، غير هادشي اللي مكتب عليا الله، ما عندي ما ندير، هذه هي الدنيا. شوفي الانسان كيكون صحة سلام ما كيعرفش شنو كيوقع ليه. كتقدري تقولي واش من عند الله ولا من عند العبد، ولا جات من عند الله مرحبا بها، ولا جات من عند العبد لا سمحها لي الله ياخذ فيهم الحق. هذاك الشيء اللي كاين اختي. وانا راه ما خديت حتى شي حاجة من عند شي واحد اللي براني، اولا كليت في الزنقة. ما عرفت اختي شنو هادشي، الكتاب ديال الله كيتصرف. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. اش نقول لك، نهار الخطبة ديالك شربتي داك الحليب وشربتي داكشي اللي عطاوك. انت ما عارفاش بلي داكشي ما كيتشربش، راه غير كديري راسك شربتي. ولكن لا عادي، عطاتهم ليا ماما، ما كاين حتى شي حاجة. وانا من بعد الخطوة بمدة عاد باش وقع ليا اختي هادشي. مادام الحالة كتوقع فحال هكا والاطباء ما لقاو والو، علاش ما نمشيوش نديرو الرقية؟ نمشيو عند شي راقي ونشوفوا هاد الحالة، تقدر تكوني شي حاجة تخطيتيها نهار الخطبة ديالك. اختي انا عييت، ما خليت اطباء، ما خليت دواء، انا سلمت امري الله سبحانه وتعالى. غنبقى هكا سيدي لي ربي تاويل ديال الخير. ولكن راه ما يمكنش تبقاي في هاد الحالة وتبقاي ساكته عليها وتقولي حيت ربي كيقول لك جري عبدي وانا نعاونك. عييت اختي فاطمة الزهراء، تموني راه عيا معايا، ما بغيت والو صافي عييت. كتصوري اختي كنت نوجد العرسي وفرحانه بالليل انا ونهار، رجعت شاده قنت في السداري. غنكتب الله انت غير كيتصرف. ساعفيني في هادي. لا اختي فاطمة الزهراء سمحي لي والله، حتى منير عيا فيا، ما بقيتش قادرة صافي. شنو نقول لك اختي، الله يدير لك شي تاويل ديال الخير. امين. والله يقويك والله يعطيك صحيحتك، وانا معاك في جنبك في اي حاجة خصاتك. امين. اي حاجة بغيتيها انا معاك فيها. امين اختي. نخليك عافية. دابا ترتاحي، فكري الا بدلتي الراي ديالك عيطي ليا في التليفون. واخا اختي فاطمة وانا مرة الزهراء. مرة غنجي نبقى نطلع عليك. واخا. خليت لك الراحة. بيناتنا التليفون. بسلامه اختي، بسلامه. صدقتي راه حاسه بها انا بوحديتي. ايوا مرحبا وليدي، مرحبا بك. ربي يخليك اميمتي، والله الا انا فرحان وشرف ليا من جيت عندك اليوم. مرحبا. انا عرفتيني علاش جيت لعندك اليوم، انا طالب وراغب لاله فاطمة الزهراء، وبغيت نكون واحد منكم ونتناسب معكم. ايوا وليدي مرحبا بك. ربي يخليك. حنا ماشي بعاد عليك، حنا في الدرب واحد ومعروفين وكنشوفوك من بعيد وكلشي. الله يجيبنا في الصواب وليدي. يخليك. وتاينا ان شاء الله تنوعدك راه نحطها فوق راسو ما يخصها حتى خير، اللي تقالت عليها خففت عليها. مرحبا وليدي، ربي مرحبا. يخليك يا ماما. وعرفتي اش غندير وليدي؟ بلاتي انا غنوض هدا ونجيبها ونجي. ان شاء الله. يلا مرحبا، مرحبا بك، مرحبا بك وليدي. يا ربي الله يسلمك صاحبي، يا رب يا رب اللي فيها الخير الله يسهل يا رب. والله الا دارها العفريت كاع ما ظنيتش هو يجي زعما. فاطمة الزهراء اش كداويها بوحدك ياك لاباس؟ واه الصراحة راه داوي انا اللي ندوي. ومالك بنيتي؟ قولي لي يا مرحبا بنيتي. شنو قال لك حافظ؟ انا جاية باش نقول لك اش قال لي. قال لك جا طالب راغب فيك، عجبتيه وبغاك الزواج والحلال. اش غنقول لكم الصراحة فرحت وعجبني الحال والله العظيم. ايوا انا بالفرحه علي يجينا فريس انا نتزوج وندير داري وندير وليداتي والحمد لله ربي كبيرة ميمتي. زعما ما ظنيتوش يديرها بصح حيت قالها لي ولكن انا ما ثقتش. انت راك عارفه بعض المرات بنادم هكا يضحك عليك يقول لك حكا راه غادي نتزوج بك في الاخر يكون هضره ناقصه. شوف صمتي ليا اش كنت كنقول لك ديك النهار في الجوع اختك، ها كنت نقول لك صبري على الله ربي غيجيب لك رزقك حتى لعندك. ها الصبر، ها الصبر، راه اي واحد مخلوق في الدنيا راه كاتب ليه الله الزواج في السما كاتبين قبل ما يهبطوا الارض راه كاتبين في السما. ها هو جاب لك اياه حتى لعندك. صراحة امي انت عندك الحق، كاع ديك الهضرة اللي كنتي كتقوليها هي اللي كاينه. وانت تبارك الله خدام مزيان ومعقول وزعما واخا كيحشم. واخا مرة سداد ما كنعرفوش عليه بزاف الحوايج، المهم ولد الحومه وما غنلقاش محسن منه، المهم tranquille. اييه عرفتي اش غديري دابا؟ يلا. هضري معاه وشوفيه وتكلمي معاه ويكون خير. صافي ميمتي، كلامك هو الكبير. انا نهضر معاه ونشوف تحت راسو، وديك الساعة راه انت امي. شوف، انا راك عارفاني تنولد وندير يدير لي شي سوق كبير. اما انت ديك الفليسات اللي غديري ليا بهم العرس، ها عطيهم ليا ميمتي وانا نتصرف فيهم، ولا ما تبقاي تقول لي غنعرض على الجيران وما داكشي، حيت انا ما باغاش، باغا كلشي مستور. ربي كمل عليا، خاصني نخلي كلشي مستور، حتى واحد ما يعرفني تزوجت ولا. المهم تزوجت مشات لدارها وصافي. وبغيت نفرح بك دابا، ملي بغيتي انت الله يجيب لي فيها الخير، ماشي مشكلة في وليداتك. ايوا واش غنقول لك امي، الله يدير لينا شي تاويل تاع الخير. خليني نشوف. تشوفي داكشي وصلي عليا عند السيد. صافي كوني صافي. هانيه، انا نطفي على هضري الوطن. مزيان وكلشي بلا ما نوصيك. صافي. عارفه بلاتي راه حاطه. سيري، انا تابعك دابا. الله يا رب الله، حمدتك يا رب وشكرتك. الله يا رب الله، جاني عريس، وها انت فاطمة صراحة ما صبرتيش على خويستك، ماشي نطلعوا. ها هي جات وليدي. سي حافظ، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الله يبارك فيك. صحيحتك الله بخير؟ يطول في عمرك. ايوا الحمد لله. الصراحة راه انا ما تقتش بك داك النهار، قلت يا غادي نجي نخطفك وكتعجبيني، ما تقتش بك، ولكن مني درتيها وجيتي السي حافظ، زعما راك درتيها زوينة. يخليك. وتا انا علينا. باغا نتزوج وندير وليداتي ونستقر. هي كيف ما قلت لامي، انا ما باغا لا عرس لا حتى شي حاجه، انا باغا نجمع بويليتي ونتكاتب انا وياك ونمشي لداري، حتى ان شاء الله نهار نولد شي وليد ولا بنيه وندير شي سبوع كبير. ان شاء الله. اللي تقالت عليك خففت عليا، ولكن ضروري ديك الليلة واخا نديرو غير عشاء بيناتنا. وضروري ديك الساعه، المهم من التكاتب وداك الشيء ديروا الصغاريتو، ان شاء الله يكون خير. ضروري. نتمناو يكون خير. وكما فاطمة زهره، انا عندي امي مرا وعندي اختي مرا، راه غنعتبرك وحده منهم، واللي تقالت عليك خففت عليا. بارك الله فيك. انا راه ساكن بوحدي، غتكوني في الدار بوحدك، ما كاينش اللي يقلقك. هذاك الشيء اللي بغيت انا كنت غنقولها لك وقلت خليتي يقول لي. المهم بغيت داري بوحدي ونستقر في حياتي بوحدي، ما العدوزه تجي عندي مرة مره، هي على راسي وعليا بحال مهمتي، غير هي راك عارف. ما كاين مشكل. العكوزه ديالك لاله مهمتي راه ما عايشاش في المغرب، عايشه على برا. غتجي مرة على مرة في العام، مرة في عامين. مشات مسكينه عند مشات. بنتها. مشات عند اختي، غادي تولد ومشات لعندها. ايوا الله يسهل. الله عليها. صنت لي وليدي. خليها احسن لها تبقى تما بلا ما صح. تجي تبقى جالسة هنا. صنت لي وليدي، صنت لي وليدي. انا حسبني مهمتك والدار حسبها دارك، أنا دخلتي لها الحالة دخلتي لداركم. ربي يخليك. نديرو شي حاجة قليله نفرحوا بها، تمشي المحل ودي مرتك، نديرو على كاين قسم حتى نديرو مشكل. الطلبه، نديرو على قسم الله. صافي امي، انا غنمشي نجيب الصينية. شوف مهمتي. سير. انا ما عندي حد من غيركم، اللي طلبتوها انا موجود. ايوا مرحبا مرحبا. الله انا يبارك. نتبعها ونجيبو الصينية ونجيب لك، راه بارك في داركم، دار مهمتك هذه. يا. مرحبا. لاله فاطمة الزهراء، الله، لاله العزيزه، كي دايرة؟ على سلامتك. الله يسلمك. عرفتي الله الله يلا. يستر، داني النعاس. انا يلاه دخلت، عرفتي تغديت في الزنقة وانا دخلت. ولا تغديتي في الزنقه؟ يوم باش نعذبك. لا سيدي، عذابك راحه، علاش تزوجتي بيا باش تاكل في الزنقه؟ ايوا حشومه، تنقول زعما عذابك راحه، علاش غادي نوض نكرفسك la cuisine وطيبي وتحطي، تنقول ناكل في الزنقه. بارك الله فيك، الهري خطاك عليا الصراحه. الله يخليك. عمرني ما عرفتك انا بحال هكا داير، زعما تخليني براحتي وما تخليني نعس 12 نمشي لخدمتك، وبعد المرات كنسى ما كنطيبش لك الغدا. ما كاين حتى مشكل، شحال عندي من غيرك 10، كاين حتى مشكل نفيق الصباح كاع الا بغيتي تفطرك نوجدو من فوق الطاولة عاد نخرج، ما كاين حتى مشكل. او بزاف عليا هادشي. لا لا لا. او فاطمة 7 ايام الزهراء. راه دازت. شوف، انا هذيك نتوما تتقولوا العادة 7 ايام دغيا تدوز، انا 7 ايام راه عندي سنوات. ياك عندي أسيدي؟ بحال اليوم بحال غدا. ايوا الهلا يخطيك ربي عليا سيدي يخليك لاله حافظ. فاطمة الزهراء. كي دوزتي الخدمة اليوم مزيان؟ الحمد لله، والله الا غير تماره وخصك دير الخاطر لهذا لهذا لهذا، شنو دير؟ او واش غدير؟ شوف غير السلاك ضروري، ما كاين ما احسن من المشروع ديال راسك. بصح. ولكن ملي كتكون خدام عند الناس خاصك تصبر. ان شاء الله قريب قريب ندير ان شاء الله projet ديال راسي قريب. هي الصراحة كنت درت انا وشي projet احسن حاجه. ها يلاه عطيني شي فكرة من عندك. ملي شنو بغيتي. ال projet؟ انت وانا معاك، المهم خليني على الحسابات باش نخليك عرضص. لا ما ديريهاش، ما ديريهاش لاله فاطمة الزهراء، الله يخليك ليا، لا انت ماشي ديال وجهك. شوف. نقدروا نديروا ديال كراء السيارات، نقدروا نديروا، شوف انت شنو بغيت، نقدروا نديروا café resto. في اللي بغيتي، انا ما كاينش أنا مشكل. جاتني- شوف، طياب ما عندي انا ما نقول. لا، انت ما ضايق غاديش- طيابي وشي. لا انت ما غاديش طيبي، انت راه انت patronne، انت مولات الشي، انت جالسة دايرة رجل فوق رجل. ايوا صافي. حنا غنجيبوا الخدامة اللي غيخدموا. شوف. غنديروا café و resto. حتى انا راه قارية على هادشي ديال ال pâtisserie وقاريه على هادشي ما كلشي، la كاين cuisine مشكل. وكلشي، كلشي غنضيه، كلشي غنصاوبو، كلشي ما تخافش، داكشي ضروري غيدوز بلا يديا. والله يخليك ليا لاله نبداو فاطمة. بشي حاجة صغيرة وصافي. الله يخليك ليا، صافي. ايوا سير. ان شاء الله غادي سير ارتاح مع يكون راسك. خير. ايوا الله يخطي عليا الصراحه. شوف مسكين كيف فكر لي، قال لي ما دير حتى شي حاجة وواكل في الزنقة، وانا كاع النهار وانا جالسة عيت بالجلسه، ما كرهتش نضربها نخرج نطلع والله. بقى انا جالسة في الدار بوحدي، نسولو لا بغانا نخرجوا. الله يا بنيتي، الله. بنيتي. الله يا بنيتي، باقا شابه وصغيره. آه بنيتي. الله يا بنيتي، الله ما جيتي ما تجوزتي. آه بنيتي مسكينه. الله يا بنيتي، الله. خالتي جميل، الله يرحمها، الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة ان شاء الله. شنو نقول لك، راه بقات فيا والله الا بقات فيا. درنا المستحيل باش انها تعيش وباش انها تكون مزيان، ولكن قدر الله ما شاء فعل، قدر الله ما شاء فعل. الله يرحمها ويوسع عليها. يا ربي وليدي ترحم لي بنيتي، دعي معاها الله يرحمها. وليدي تكبات عليا وليدي، بنيتي مشات لي عبد الله وباقا شابه وصغيره، بغيت نفرح بها. بنيتي الاخرى مسكينه دارت لها كسيده، طاحت لي على رجلي، راه تهرسوا لي رجلات بجوج ولا رجلات بجوج، وهادشي قدروا عليا الله، الحمد لله مشكور. ما بانتش ليا ديك النهار فاطمة الزهراء، مالها ياك لاباس، شنو عندها؟ كانت جاية تجري دارت كسيده، داو للسبيطار. واش في هادشي ديال الموتى؟ وفي هاد الموت في اختها. ايه واش غادي نقول لك، الخا واحد هاد الدنيا، الله يجيب لها الشفاء مسكينه حتى هي. امين وليدي، امين. الله يجيب لها الشفاء ويقعد وسعدها ان شاء الله. اش غنقول لك، ما هاد الدنيا راه حتى حاجة في الحقيقة. شو اميمة، من قال اميمة مسكينه غادي تمرض هكا وغادي نفتقدوها هكا وبالزربه؟ لا اله الا الله، هادشي اللي عطى الله. الحمد لله. هادشي اللي عطى الله، ما عند الانسان ما يدير. دابا المشكل اللي كاين، المشكل هو انه بغينا غير نعرفوا شنو بها بالضبط، ما عرفناش. داك المرض جا بالزربه مشى، ما فهمتش والله هادشي ديالها ما بغى يتفهم ليا. مكتوب على ولدي، مكتوب، قدر عليه مكتوب. راه انا كثر منك اللي مهم تا وما عرفتش الدار في بنتي، وفرحانه انا وبنياتي وضاحكين ليلة ونهار، تقلب لينا كلشي، الحياة تبدلت لنا كلشي تغير. والله. انا مرضت وعيني ضروني بالبكاء على بنياتي. الله وشو يصبرك. ولدي، غنقول لك واحد الكلمة، بقى من مرة تجي نشوفك على حتى بنيتي. لا ضروري. راك ضروري. وليدي. راكي بحال الوالدة. هذاك الشيء. راكي بحال الوالدة، والله يرحمها ويوسع عليها، والله يصبرك، الله يصبرك ويصبرنا كاملين خالتي جميلة. الله يصبرك، الله يصبرك. خليت لك الراحة خالتي جميلة، تنعاود نرجع عندك ان شاء الله الله. يرضي عليك وليدي. ان الله شاء يديك الله. على خير. يا وجي راه ربي دار امين. مهمتك هذه. لا يخطيك عليا. دار مهمتك، بارك الله نشوفك فيك. على حتى بنيتي. راك بارك وليدي. الله فيك، بارك الله سير فيك وليدي، خالتي الله جميلة. يرضي عليك يا ربي. انا نزوقك وشوف من حالي يا ربي، صبرني على بنياتي، على الميتة والمريضه بجوج، صبرني يا ربي. نعم لاله. بغيت نقول لك شي حاجة وانا حسن بحشمانه من راسي. الله يسمعنا اخبار الخير، خوي عليا قلبك، هاك انا راجلك. انا عارفه. خذي راحتك، انا تنتصنت لك. وتاج راسي وما خليتي ما درتش عليا. ربي يخليك. مهما درت هاد الكسيده ومشاو ليا رجلي وقفتي معايا وحسيت بك راجل ونعم الراجل. انا اللي درت واحد المعصية مع الله سبحانه وتعالى. شنو المعصية درتي؟ الحمد لله وكره لي مؤمن مصاب، شنو المعصية درتي؟ ربي غدا فيا الحق والحمد لله على كل حال. اش درتي شي حاجة انا ما فراسيش؟ شوف حافظ، سمعني وعطاني ودي. نسيت عاوتاني سمعني. شي اختي اميمة. اميمة الله يرحمها مالها؟ نهار جا خطف فيها داك السيد وفرحات مسكينه وبغات دير عازها. ظرايف هذاك ولد فرحان. الناس. وانا حسدتها بالسم اللي فيا وبالبغض، تنقول لا خاصها هي ما تتزوجش صغر مني، نتزوج انا الاولى. في الاخر قلت ليها الدجاج مطحون، عطيتو لها في الماء. اويلي الدجاج مطحون؟ حتى شنو هو حتى الهضرة تلفات عباد الله، حتى شنو هو الدجاج مطحون؟ راه تيقتل عرفتي، راه صافي، راه لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. هاد الجريمة كاملة درتيها، راه أميمة ما تستاهلش هادشي مسكينة. أميمة إنسانة ظريفة طيبة. سير يا أميمة وهاد العواشر الله يرحمك ويوسع عليك. تغضب فيا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله. شوف حافظ، انا بغيت غير لقيت ربي يسمح لي على هادشي اللي درت. انا ما بقيتش قادرة لا نواجه الوالدة ديالي ولا نواجه با. اللي كانوا دايرينو عليا مساكن مسكين، مشاو ليا الرجلين. فين مشى العقل في هذيك الساعة؟ فين مشى؟ باش تهزي يدك وتقول اختي سيري الله يفرحك هذاك ولد الناس، شديتي الدجاج درتي ليها اللي درتي لا حول حسن. شوف دابا ما نفعلش هذه، الله يرحمها ويوسع عليها، راه مشات عند الله مسكينه، راه تنبكيو الليل والنهار. حاجة وحده اللي غديري، فيما تصلي هزي يدك ودعي معاها. يا ربي تسمع لي يا ربي. السلام. منير. ça va فاطمة الزهراء؟ لاباس عليك؟ بخير. امور مزيان؟ مزيان وما مزيانش اخويا. مالك يا فاطمة الزهراء؟ بحال عمرها ما كانت. ايوا دي سنة الحياة، ما عند الانسان ما يدير. المشكل ماشي هنا، المشكل في ان الاخ يقتل خوه. عمرني ما كنت كنظن ان اخت غتغير من اختها وتاديها. الزمان كيولى. الوقت خسرات فاطمة الزهراء، خسرات وخيابت، وهذا الشيء ولا كي اش غادي نقول لك، الشيء ولا صعيب بزاف. شوف هاد الوقت يا منير، حوايجك اللي انت لابسهم ما تثقش فيهم، يقدروا يغدروك. راه فعلا راه هادشي اللي كاين. غير هو اللي عجبني في هادشي كله هو ان ربي ما كينساش الظالم وما كينساش حق المظلوم. هي راه مشات عند الله، مشات للجنة حيت ماتت مغدور. اما كاين اللي باقي عايش في الارض كي غيعيش فيها وكي غادي يتحاسب. صعيب الحال، وانا اميمة ما غاديش نقدر نساهم، ما قدرتش نسى راك الشيء، حتى الخدمة ما بقيتش قادرة نخدم. شوف انا عارف العلاقة اللي كانت بينك وبين اميمة، وعارف بلي ماشي سهلة عليك، وانت عارفه بلي ماشي سهلة عليا حتى انا. غير انا اللي عاونني شوية هو الايمان قوي بالله، وانني كنرجع انه هادشي كل شيء قضاء وقدر، الله مقسمو علينا، وهادشي هو اللي خصك ديري في بالك حتى انت. لا انا هادشي كيبان ليا مقصود، حيت واحد الانسان اللي غيدير واحد الانسان وعارفو غادي يموت وعارفو غادي يتاذى راه مقصود. ربي راه ما عمره ما يبغي لينا شي حاجة خايبة. واش غادي نقول لك، الله يدير لي فيها الخير، والله ياخذ الحق في كل ظالم. نوضي نوضي يلاه نمشيو ناكلو شي حاجة، نوضي. والله ما فيا، نوض نكمل الخدمة نسالي الخدمة ونطلع. خليكم. يلا واخا. مسكينه بقات مأطره، بقات مأطره، الله يدير لها شي تاويل ديال الخير، الله يكون معاها.